السلام عليكم. الحرس الثوري الإيراني يعلنها لأول مرة: سنسوي إسرائيل بالأرض انطلاقا من هذه الدولة العربية. إن لم تكن مشتركا في القناة فاشترك لتتواصل بجديد الأخبار العاجلة والحصرية. أطلق مستشار قائد الحرس الثوري الإيراني اللواء مرتضى قرباني أمس الاثنين تهديدا جديدا ضد إسرائيل في حال ارتكبت أي خطأ تجاه إيران. وقال قرباني في تصريحات مع وكالة أنباء ميزان ردا على تصريحات إسرائيلية بشن عملية عسكرية ضد إيران: في حال ارتكبت إسرائيل أصغر خطأ تجاه إيران سنسوي تل أبيب بالتراب انطلاقا من لبنان. وأضاف: إيران لا تسعى لحيازة السلاح النووي، وإسرائيل أصغر من أن ترتكب أي خطأ تجاه إيران. يد مقاتلين عن الزناد بأمر من المرشد الأعلى. إذا أمر المرشد بشن هجوم صاروخي على إسرائيل سيرفع جميع الصهاينة أيديهم مستسلمين، سنقطع أذانيهم إربا، ونحن لا نخشى من جراثيم الفساد. وتبع: قلوب وأرواح شعوب اليمن وسوريا ولبنان والعراق مع إيران. والأحداث الأخيرة في لبنان والعراق وإيران تهدف إلى ضرب وحدة جبهة المقاومة بما فيها الجمهورية الإسلامية. وكان وزير الدفاع الإسرائيلي هدد يوم الأحد الماضي بجعل سوريا فيتنام بالنسبة لإيران، متعاهدا بمنع التمركز العسكري الإيراني في الأراضي السورية، داعيا للانتقال من الردع إلى الهجوم. وكشف وزير الدفاع الإسرائيلي على أن بلاده ستواجه تهديدا كبيرا في عام 2020، وبأن بلاده مستعدة لأي عملية سواء من سوريا أو لبنان أو قطاع غزة، داعيا في الوقت نفسه إلى الابتعاد عن المصالح الشخصية وترجيح كفة بلاده على أي مصلحة أخرى.